عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم تجربة ملكة، غنصايب معكم مسمن ديال الشحمة وطريقة سهلة. تبعوا معايا الفيديو راه غادي يجيكم ناجح مزيان. تبعوا معايا على الطريقة غادي تعرفوا كيفاش ديروه، وساهل واقتصادي. عندي هنايا تقريبا 3 البصلات، عندي وحده شي جوج حمرين وحده بيضاء، وانتم اللي كاين عندكم غادي تقدروا ديروا بهم مشلضين. وغنزيدوا عليها شوية الزيت ونزيدوا عليها شوية الملحة وغنديروها في البوطه تشحر. من بعد ما تتشحر هي، انا دابا عندي هنايا تقريبا نص كيلو ديال الطحين، زدت معها شي شوية الطحين ديال فرينه وديال القمح، ودابا درت شوية الخميره وشوية الملح. الملح نتوما عينكم ميزانكم على حساب القياس اللي كتبغيو نتوما. من بعد درت لها الماء بارد نعجنها به، حيت شوية دابا الحال شوية كان سخون، صافي عجنتها بالماء بارد. من بعد دابا من غنخلطها، غادي نخلطها دابا مزيان، نخليها معها تكون خفيفة ما تكونش قاصحة عاوتاني بزاف. غنديرها كتعجن. دابا عندي هنا شوية الشحمه، انا راه كنت حضرت معكم هذيك الشحمه اللي فيها الزعتر وفيها الكمون وشوية الملحة. هانتوما عندها هي حتى هي تشحر مزيان في المقله. ومن بعد حتى كدير انا نزيد دابا شوية العطريه، ندير الكمون والتحميره وشوية الخرقوم، وغادي نحركها مزيان تاخد العطريه ديالها وتشحر نيت مزيان. نخليها في البوطه مزيان تشحر. نتوما مرة مرة بقات تحركوا. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع العائلة. وغنزيد دابا هنايا شي شوية البزار، ولا عندكم شوية بغيتو نتوما تكونوا حارين شوية كتزيدوا شوية الفلفله حارة، ولا نتوما على حسب كل واحد شنو تيبغي. وجربوهم راه غادي يطلعوا لكم ساهلين، وانتم غتشوفوا معايا الطريقة وغيجيكم ساهلين. انا من بعد ما هي تعجنت العجينة غادي نشدها، غادي نقطعها كويرات صغار، نتوما على حساب القياس، نتوما اللي بغيتو. نتوما يا بغيتوهم صغار غتقطعوهم صغيورين، بغيتوهم شوية كبار نتوما ديروهم كبار، اللي على حسب كل واحد شنو كيبغي. انا من بعد دابا غادي نقطعهم مزيان تنكمل هذيك العجينة اللي عندي، وغنغطيهم شوية بالسلوفان، نخليهم يترخفوا شوية، حيت العجينة كل ما كترخف معاك كتجيك ساهله في التوريق. دابا نقطعهم القياس اللي كان، كدهن شوية يدينا بالزيت باش ما كتلصقلكش العجينة. ها نتوما كتشوفوا معايا نتوما الطريقة كيفاش كندير، وانتم نيت تستافدوا ودخلوا الفيديوهات اللي ما عرفتوا شي حاجة، الانسان الواحد يتعلم. ها نتوما دابا من بعد ما قطعت هذيك العجينة كاملة غنخليها شي شوية تبقى حتى دابا من بعد ما ترخفات طلقات ليا مزيان. دابا من بعد كنورقها. عندي هنايا شوية، عندي هنا السميده، درت معها واحد الخماره ديال الحلوة، وعندي شوية الزيت مع الزبدة. ها نتوما كندير لهم شوية، انا كندير لهم شوية السميده باش كيجيو دايرين محلولين. عندي من بعد ما تشحرات وتخليوها حتى تبرد، هذيك البصيله مع الشحيمه كتخليوها حتى تبرد باش ديروها في وسط المسمنه. انا بعد ما ورقتها نيت مزيان درتها في الوسط، وتبعوا معايا الطريقة باش تفهموا كيفاش بيجيكم مقاد المسمنات. ها نتوما شوفوا، ها انت من بعد دابا من درت ليها كندير على جوج جهات، كندير شوية السميده وكندير هاد الفوقانيه لتحت والعكس تنقلبها باش كيجيو مقادين، حيت الا درنا في جهة ما كيجيوش مقادين. هذا دابا هاد الطريقة كتجيك مقاده وكتجيك زوينة، وكتبقى الحشوه كلها لداخل باينة. دابا نتوما تجربوا معايا الثانية، شوفوا باش نوريكم النيت مزيان وتفهموا. شتي انا نورق دابا العجينة مزيان، ها نتوما وكندهنوا شوية، ندهنوا شوية البلاصة باش تورق لنا العجينة. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا j'aime. ها نتوما دابا انا نورقها النيت مزيان، كل ما كيتورق المسمن تيجي مزيان وكيجي مزيان في الشكل ديالو. ها نتوما تعلموا، بخصوص البنات واللي يلا اول تيبداو يتعلموا، الطريقة راه ساهله، عاد تبعوا معايا الفيديو راه يجيكم ساهل هادشي. ها نتوما كندهن شوية بالزبده والزيت، وغندير هذيك لاصوص ديال البصله غنديرها في الوسط. انا درت الحساب القياس اللي غيقدني في هذوك المسمنات اللي درت، حساب العجينة اللي عندي. انا كندير شوية السميده باش كتجي. تيجي مورق. هانتوما شوفوا معايا الطريقة مزيان وتبعوا معايا الفيديو. شوفوا دابا هانتوما دابا ندير بحال الشكل ديال الاولى اللي درت، هانتوما غديروها الثانية وغتقلبوا الرغيفه على الجهة الاخرى. ها شتي باش ما يخرج لكمش هذيك الحشوه ديال المسمنه. صافي هكا كتمشيو حتى كتكملوا المسمن كامل اللي عندكم. ها انا من بعد دابا ما كملتو كامل، خليته دابا حتى كملت كلشي عاد نبدا نطيبو. سخنت المقله، درتها في البوطه حتى سخنت مزيان، وعاد درت المسمنات. انا عندي هاد المقله كتهز ليا، ما درتهمش كبار بزاف، كتهز ليا 3، وانتم على حسب اللي بغيتوهم. بغيتوهم صغيور نديرهم صغيور، بغيتوهم كبار ديرهم كبار، كل واحد شنو كيبغي. من بعد دابا نبقى ندورهم حتى كيتحمروا على خاطرهم. بشوية ناقصه عليهم البوطه باش كياخذوا هذيك التحميره مزيانه، وتبقاو كدوروهم باش كيتحل المسمن. ملي كتبقاي تدوريه وكتدهنيه شي شوية كيجي داير محمر مقاده. نتوما من بعد دابا ما كملتو، وانتم شوفوا كي جا. هانتوما الطريقة ديالته ملي ساليتو، ايوا بالصحة والراحة واكله شهية.